أنا كنت أكره دخلة المطبخ كتير لأني ما كنت بعرف أطبخ ولا شي ولا حتى بيضة، بس هلأ صار فيني أعمل أي وصفة بتخطر على بالي، مثل هاي الباستا يلي هي من أسهل وأطيب الباستات اللي دقتهم بحياتي، ومن دون مبالغة أطيب المطاعم. وآخر فترة أنا صار ما هو سب الأكلات الباستا، يعني كل شي بالباستا صار عم بعمله، وإلا شو رح أصير أعمل حلويات كمان بالباستا. بس موضوع الطبخ فما في حجة لأي حدا يقول أنا ما بعرف أطبخ، لأني صار كل شي على النت، يعني شو بيخطر على بالك صار فيك تلاقي بكبسة زر. لذلك من يوم ورايح ما بدي اسمع أي حدا يقول أنا ما بعرف أطبخ، لأني اللي قايل هيك معناتها أصلا ما لم جرب يدخل على المطبخ. لذلك كمان لازم تجربوا هاي الباستا، إني عن جد طلعت كتير طيبة، وبالأخص اللي ما بيعرفوا يطبخوا.